موزاييك FM بودكاست. سايس خوك. الأحمد الرياضي، هذا البرنامج حلال. يلا سيدي خويا امشي كمل يا كمالة. عطية وخذ عليه، يلا يا حميدة عندك. لكن نبدا نحلل المخ يبدا يبندر، ولكن نبدا نجنقل انت تبدا تسنسر. مد رياضي émission هبال، اللي يربحوا نهضة l'émission ولا تحلال. حميد ابراهيم شقتاكم هنا يا ودي، معروفة اللي اسمه بالحمد الكل باهين. حميد رياضي، حميد ابراهيم، وكذلك حمد صاحبي اللي في الجيش، الكل باهين. لكن نبدا نحلل المخ يبدا يبندر، ولكن نبدا نجنقل انت تبدا تسنسر. مد رياضي émission هبال، اللي يربحوا نهضة l'émission ولا تحلال. نحكيو فيها كورة، نحكيو على البطولة. الطليان كي شافونا دخلت فيهم غوله، نحكيو على البيع والشراء في المبيولة، في حضور تتشكر ونسبو كي تبدا غاير، كي يجيبوا امريكي ونخذوه كي باكو راير. مرتي وحتى حد ما عندناش اصحاب، كي تواتي فيك تاخوها وغغر يا غراب، غغر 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 يا غراب. أو اي نعم. لا بيناتنا خشين ياسر هذا يا احمد الرياضي. اي نعم خشين ياسر. الأحمد الرياضي بمساهمة حتى شيء. اي نعم، حتى شيء، حتى شيء لمزية العربي. أعزائي المستمعين، سيدي خويا كرة القدم ويا ليتها من كرة قدم، وثلاثة أنواع وراونا 200 نوع البارح سيدي خويا، والأشياء تعملوا كيما حبوا واشتهاو سيدي خويا. وأنا ألماني معاش ألماني، ومن المنبر هذا ما نجم نقول لك كان تبارك الله عليهم الوليدات البارح سيدي خويا، مش هكا مخ. ايه يا حميدة اخطاني ما ذكرنيش، راني نغري ونتشش كحوتة بالله العظيم في بالله الكريم. شيء كبير، شيء مهول، ما عندي ما نقولهم، ما عندي ما نقولهم اللاعبين، ما نجم نقولهم كان مصلي على النبي وعيني ما تضرهم، وحوته وقرن غزال، وتبارك الله عليكم يا فلالس قطاج. لا سيدي خويا نورونا البارح يعطيهم الصحة، خذينا الحويرة متاعنا وروحنا باهيش. هذه هي نستناو في الرباعي من تونس، جانا من الكاميرون سيدي خويا، مش مشكلة. يا ودي عباد مستانسة باهيشي، أقل واحد فيهم لعب 20 coupe du monde. شبيك يا أخي؟ البرازيل تعني لهم حاجة، قال كسروا فيهم، قالوا ما كومش ماشيين على البرازيل normal، قالوا مش المشكلة وبرا ما مشيناش البرازيل. أو كابتن ماجد مشاها قبل، شوف الحكاية اللي حكيو فيها كيما نقول حكاية حورة. ملا مقابلة سيدي خويا وملا دفاع، وكثلاثة حقي والدربالي وسيام بن يوسف سيدي خويا، هذاك كان يحطوهم على حدود الإرهابيين الكل يدخلوا سيدي خويا. هاي bien sûr يا حميدة، الجماعة مبنكين التالي بالله العظيم، تقول في دار فرح، تقول في وطية، أي attaquant يدخل يكبشوا فيه. يا ودي زيد اقعد اقعد في 18 نتاعنا باهيشي، والله ما تتعشى يا ودي. قدامي المدرب نتاع الكاميرون يحكي معايا تو، قال له اش تعمل من قبيلة في 18 نتاع المنتخب التونسي؟ اش قال له؟ قال له حقي، قال يقعد. لا سيدي خويا ملا حقي، ملا حقي، لا والله ما حقوش البارح سيدي خويا. اما استناني يا حميده، واللي فاتك اغلب، نحن ما هو كي دادا عايشه كما يقول المثل، يجيك الاحتراز يا غافل. قال لك عملوا احتراز ضد زوج ملاعبيه من الكاميرون، قال لك لعبوا مع المانيا قبل ولا شنو؟ اي سيدي خويا سمعت، انت تستغرب سيدي خويا نترشحوا مش على خاطرهم، نفرح انا للشعب سيدي خويا باش يتفرهد شوية، فهمتني؟ يا حميده مادامك صحيح تكلمت، انا توا ولو اني في المباشر باش نقول كلام مخطر ياسر ونتحمل مسؤوليتي فيه. يا سيدي باش نترشحوا بالاحتراز هذايا، ونعطيك البرنامج كيف باش نمشيو للبرازيل شنو باش يصير. باش نطيحوا في مجموعة فيها l'Uruguay والجابون والكوت ديفوار. المقابلة الاولى باش نلعبوا contre l'Uruguay ونخسروا 4-0. قول لي شكون باش يماركي، نقول لك الاربعة بونتو باش يماركيهم حقي l'Uruguay. من بعد سيدي خويا باش نعملوا احتراز، لانه فما لاعب من l'Uruguay لابس صباط غزاله، وبالقانون نربحوا نحن وناخذوا 3 نقاط. اي سيدي خويا، والمقابلة الثانية؟ المقابلة الثانية باش نلعبوا contre الجابون وباش نخسروا 1-0، وكيف كيف هدف الجابون باش يماركيه حق، وباش نعملوا احتراز لانه فما لاعب من الجابون ماهوش ماخو ال sixième. اي سيدي خويا ذا احتراز ولاو عندنا 6 نقاط. والمقابلة الثالثة؟ المقابلة الثالثة باش نلعبوا contre الكوت ديفوار، وكيف كيف باش نخسروا 3-0، وشكون باش يماركي كالعادة؟ حقي باش يماركي 3 بونتو المرماه. في المقابلة باش نعملوا احتراز كذلك، لانه فما لاعب من كوت ديفوار عايق والديه ومتاع drogue، وهذا بالقانون ناخذوا نحن 3 نقاط ونترشحوا للثمن النهائي 9 نقاط، واحنا ما ماركين حتى بونتو. باهي سيدي خويا مشينا للثمن النهائي، ايش باش نعملوا؟ باش نلعبوا مقابله. ضد المانيا وباش نخسروا 6-1، والستة نتاع المانيا باش تسجلهم حقي، وبونتونا كيف كيف باش يماركيه حقي في غلطه. وكذلك باش نعملوا احتراز لانه فما لاعب الماني مضيع بطاقة التعريف نتاعو ويلعب في المقابلة وبالقانون ما عندوش الحق، ونترشحوا نحن للربع النهائي. اي سيدي خويا، ترشحنا للربع النهائي باش نربحوا زاده، باش نلعبوا contre اسبانيا وباش نخسروا 3-0، وكالعادة الهداف الخيالي هو حقي نتاع اسبانيا. وباش نعملوا احتراز لانه فما لاعب اسباني يلعب في المقابلة والكلام تاع دارو ماهوش خالص، وهذا بالقانون يعاقب، ونترشحوا نحن للنصف النهائي. ترشحنا سيدي خويا للنصف النهائي، يزي انا ضمننا من الاربعة الاولانيين. لا باش نلعبوا contre الارجنتين وباش نخسروا 1-0. تقول لي علاش 1-0؟ نقول لك لانه في المقابلة هذيك حقي ماهوش لاعب، والارجنتين ما قالش شكون يماركي لها، ولكننا باش نعملوا كذلك احتراز وباش نربحوا المقابلة، والسبب ميسي قاعد يكور في المقابلة بصباط اكبر منه، وبالقانون نتعداو للدور النهائي. تعدينا للدور النهائي سيدي خويا، مع شكون باش نجيو؟ باش نجيو مع البرازيل. المقابلة هذيا ماناش باش نعملوا احتراز، قل لي علاش؟ لانه البرازيل هي باش تعمل احتراز على روحها، باش تقول يا خويا لن انتظر حتى يجي الاحتراز من عند المنتخب، ومن وقتها عاد نفوزوا بكاس العالم ونحيوا المدرب، وعلى ما عملنا احترازات في بلاصة المدرب نحطوا حارزه نتاع حمام، لانه حالتنا متعبة، كورتنا يا حمايده امورها zéro وغرغر يا غرابي، راني نغري ونتشتش كحوته. سايس خوك. موزاييك FM بودكاست.